I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know. السلام عليكم. اليوم مع un parfum جديد، يوم جديد. السلام عليكم، فيديو جديد مع بارفان جديد. واليوم رانا عند ارماني. ارماني معروفة بزاف تاع les parfums، c'est عندها بزاف نتاع les marques واللي شابين بزاف. اليوم رانا عند My Way، My Way mais la version Intense. Intense هذا c'est parfum قوي par rapport My Way ال premier اللي غادي نديرو عليه فيديو bien sûr. هذا parce que خرج من بعد الاخر اللي غادي نهضروا عليه في الاول. L'essentiel حنا كي نشوفوا ال flacon تاعو، ال flacon تاعو ها هو بارفان لي vraiment la couleur نتاعو ما تبانش مليح في les vidéos، mais في واحد ال bleu كي الكريستال شباب بزاف بزاف بزاف. Le parfum هذا ريحته تاع الصح ريحه تهبل. Un parfum لي نزيدو نكملو عليه الهضرة بعد كي نشوفو les composantes. Mais le flacon جاي حاجة simple mais حاجة de luxe، يبان بلي un parfum ماشي، يبان بلي حاجة premium وحاجه شابه بزاف. وريحته en plus حاجة top vraiment، parfum اللي ريحته تقعد. هذا c'est la famille floral fruité. هاد le parfum c'est parmi les nouveaux parfums اللي خرجوا في 2021، من بعد l'Intense، من بعد l'eau de parfum classique اللي خرج في ال début، اللي تجي ال flacon تاعو plus clair على هذا. Alors هذا c'est un parfum اللي نقدروا نقولوا اللي يشونجي vraiment النظرة نتاعك الكامل les parfums. دير هاد le parfum راني sûr بلي ما غاديش تبدل من بعد، غادي تبقى حاصل فيه à vie. Un parfum اللي نتاع الصح، juste le design تاع la bouteille يقدر يعكس لك الريحة نتاعو بزاف شابه. علاش؟ Parce que هاد le parfum عنده une composition assez spéciale، ماشي كيما les parfums اخرين كامل، mais ça reste حاجة اللي شابه بزاف. عندنا في les notes de tête كيما قلنا في chaque parfum عندنا les notes de tête، les notes de cœur، les notes de fond. في les notes de tête راه عندنا fleur d'oranger كيما الاغلبية نتاع les parfums bien sûr. Mais في les notes de cœur عندنا tubéreuse، عندنا tubéreuse d'Inde. Bon tubéreuse d'Inde c'est-à-dire الاصل نتاعو من الهند. وفي les notes de fond عندنا bois de santal وعندنا vanille de Madagascar. وهاد الريحة نتاع ال vanille نتاع مدغاسكار en plus الريحة نتاع ال bois de santal هما اللي رجعوه يعطيو له quelques notes boisées، mais هو c'est un floral fruité. هاد les notes boisées يخليوه un parfum اللي تقدر ديروه في كامل المناسبات، تقدر ديرو للخدمة، تقدر ديرو les occasions، تقدر ديرو les soirées، تقدر ديرو باش تخرج، تقدر ديرو n'importe quel moment. هذيك les notes تاني نتاع ال vanille ونتاع fleur d'oranger يعطيوه quelques notes florales. هو كما قلنا quelques notes fruitées pardon، هو c'est plus floral 100% floral، mais فيه كلي شوية les notes يبان يرجعوه حلو بزاف، sont quelques notes fruitées و quelques notes boisées. هذا c'est un mélange شباب بزاف نتاع les parfums، mais نقدروا نقولوا عليها ب 90% c'est un parfum floral. هاد le parfum كيما نزيدو نكملو على les prix. Les prix نتاعو عندنا هو disponible في 3 flacons. ال flacon عندنا نتاع 50 والصغير عليه نتاع 30 وعندنا نتاع 90 اللي هو هذا. لي مياش les parfums تاع ارماني، les parfums تاع ارماني شوية les prix نتاعهم شوية طالعين par rapport les parfums اخرين. Bon même ارماني تخدم حاجة شابه تاع صح. اما لا هنا رانا في 30 مليلتر يدير 72 اورو. راني نهضر على les prix في فرنسا parce que علاش déjà هنا les prix par rapport les pays اخرين بالك يكونوا طالعين شوية على ال TVA على بزاف حوايج. Par exemple في l'Espagne بالك يكون ناقص واحد 5 اورو، واحد 6 اورو، بالك واحد 3، بالك يكون غلا، on sait jamais. عندنا 50 مليلتر في 104 اورو، قادر يكون اقل وقادر يكون اكثر. عاود ça dépend على la période اللي تشرو فيها، ça dépend على ال magasin. كيما هنا كاين par exemple تشريوه من لافايت تشريوه شوية اغلى، بالك تشريوه من سيفورا، بالك تشريوه من نوسيبي، بالك ماريونو، ça dépend منين. وعندنا ال flacon تاع 90 مليلتر اللي في هاد la période راه شوية رخيص، راه ب 122 اورو presque، وهو ال prix تاعو d'origine c'est 143 اورو. هاد le parfum انا شخصيا ننصح به، نريكومونديه 100%. وعلى من يخرج على شوف اي وحده تقدر تكون à partir من l'âge 17 18 تقدر ديرو حتى l'âge de 50 normal عادي، parce que هاد le parfum. C'est un grand standard وحاجه اللي vraiment top du top du top. كيما قلت نريكومونديها 100%. وحاجه اخرى c'est que ما عندوش une saison spécifique، تقدر ديرو في الصيف، ديرو في الشتاء، ديرو في الربيع، يقدر يخرج مع كامل، يخرج مع كامل style تاع اللبسه ويخرج مع كامل المناسبات. L'essentiel كانت هذه الفيديو نتاعنا اليوم على ال My Way Intense نتاع ارماني. الا كان عندكم des استفسارات ولا des questions ولا اي حاجه، ما تنساوش لتحت في les commentaires، ولا راني خليت les réseaux تاعي باش تكونتاكتيوني عليهم. وما تنساوش اللي ما ابوناش bien sûr، اللي يحب يابوني، وكاين عاوتاني les j'aime، ما تنساوش تكثروا les j'aime. المهم à la prochaine fois ان شاء الله، والسلام عليكم.